اغلب الناس انه والله كهرباء ما في، كيف بدنا نعيش؟ فانه بس لو انه هالعائق الموجود انه لو شوي يعالج نقدر ننطلق انطلاقة اقوى. بديرته يمكن هن كمان يعني يشوفوا شو العقبات اللي عم تواجههم بالشغل هنيك يعني. قراها لبيوتها، يعني من هالناحية يتم التركيز على الدير بشكل خاص. قوم باجراء المعاينات النسائية، قوم بحالات الولادة والمعاينات. زوزان علوش، الرئيس المشترك لمكتب التنمية والشؤون الانسانية في مجلس سوريا الديمقراطية. نحن اليوم بمركزنا بعين عيسى، طبعا عندنا الاجتماع الشهري الدوري لمكتب المنظمات التابعة لدير الزور، طبقه رقه منبج. اليوم نحن كان ال spot التركيز على دير الزور كوضع انساني مأساوي مهمش نوعا ما من ناحية المساعدات الطبية، المساعدات الاغاثيه، المساعدات الطارئة اللي تقدم لاغلب المناطق اليوم مثل الرقة ومثل مخيمات النازحين. ركزنا بشكل خاص على الوضع الصحي، انتشار الامراض والاوبئه اللي عم تصير اليوم بدير الزور. في منطقته افضل هون من المنطقة الاساسية، لانه في ناس تضررت شبكات المي عندها.